أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم اصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، آمين. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة، والحمد لله رب العالمين. إلهي يا ربي